Bonjour chers étudiants, dans cette séance on va apprendre comment peut-on déterminer la matrice inverse d'une matrice. Donc غنحاولوا ما أمكن أننا نحددوا ما يسمى بلا matrice inverse ولا A-1. غنشبروا هاد l'exemple هذا A est égal. أول حاجة كنعملوها on détermine le déterminant. كنحسبوا déterminant كنحسبوا المحددات هاد لا ماتريس هذا. اذا كانت المحدده ايتيكال زيرو راني با انفيرسيبل، ما كتقبلش اموانزا، ما كتقبلش المقلوب. اذا كان ديتيرمينون كيخالف زيرو كمل صافي. اذا بما اننا عندنا ثلاثة عندنا دو فاسون افير، عندنا جوج طرق طبعا باش نحلوها. عندنا تقنيه وعندنا تعريف ديال ديتيرمينون. جبروها التقنيه ستيتوا في الاول. كنزولو 3 جوج ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج واحد 4 جوج. كنعاودو هاد جوج الارقام من هنا، كنضرب هذا في هذا في هذا، كنكتبو كما هو 3 في ناقص جوج في جوج هي ناقص 12، ناقص واحد في 4 في ناقص واحد هي زائد 4 لأن ناقص في ناقص زائد، واحد في جوج وجوج جوج. ملي كنحسب هذا، ملي غنبقى نحسب 3 الأقطار الأخرى غنعكسهم. ناقص واحد في ناقص جوج في ناقص في واحد كتعطيني زائد جوج، كنكتب طبعا موان دو. واحد في 4 في 3 كتعطيني زائد 12، كنكتب ناقص 12. جوج في ناقص واحد كتعطيني ناقص 4، كنكتب طبعا زائد 4 كنعكسها. هادو كنكتبهم كما هما، وهادو طبعا كنعكسهم. دلتا عطاتني موان 16 ناقص 16 موان 16. اوتر فاسون ديال اننا نحددو ديتيرمينون هو التعريف. ديتيرمينون د شحال كيساوي هذا ببلوس، عقلو بلوس وموان بلوس، بلوس موان بلوس. بلوس هذا اعمل هيدا وهيدا كتبقى لك بلوس 3 في الديتيرمينون هذا، ناقص جوج اعمل هيدا وهيدا، ها جوج ياك اعمل هيدا وهيدا. اذا ناقص جوج ها هو ناقص جوج ناقص هذا، اذا كان ناقص جوج راه يرجع ناقص جوج يعني زائد جوج، ناقص هذا اعمل هيدا وهيدا غيبقى لك ناقص واحد جوج. ها هو ديتيرمينون ستيتو. زائد هذا العدد هذا كما هو اعمل عاود هيدا وهيدا فهاد ديتيرمينون صغير اللي كيبان لك. اذا 3 كيفاش كنحسبوا هاد ديتيرمينون صغير؟ هذا في هذا ناقص هذا في هذا، هذا في هذا ناقص 4 ناقص هذا في هذا اللي هو ناقص 4، ناقص 4 في ناقص 4 ناقص 4 ناقص 8، ناقص 8 في 3 هي ناقص 24. ناقص جوج في هاد ديتيرمينون هذا، هذا في هذا ناقص هذا في هذا، ناقص جوج ناقص واحد، ناقص جوج ناقص واحد ناقص 3، ناقص 3 في ناقص جوج هي زائد 6. هذا في هذا ناقص هذا في هذا يعني ناقص 4 ناقص جوج، ناقص 4 زائد جوج لأن هذا في هذا ناقص هذا في هذا، ناقص 4 زائد جوج عيطيك ناقص جوج، ناقص جوج في ناقص واحد زائد جوج، توتال عيطيك ناقص 24 زائد 6 زائد جوج اللي هي ناقص 16. بنفس لا فاسون د التقنية قبيلاتي. هذه التقنية قبيلاتي ما كتنفعك إلا في 3 عندك يكون عندك 4 وتعاود لي شي 3 ولا جوج، لا. إذا كانت عندك 4 التقنية هذه ما كتنفعكش. هاد التقنية هذه كتنفع إلا إذا كانت عندك 3 يعني 3 سطورات 3 ليلي. هذه تقنية، هذا تعريف. هذا تعريف يعني دايما كتستعمل حتى إذا كانوا عندك 4. يعني إذا كانت عندك 4 هيدا و4 هيدا غتحول لك لمن 3 4 ديال 4 ديال لي ديتيرمينون 3 شي حاجة بحال هيدا. المهم اون كالكولي ديتيرمينون جبرناه طبعا كيساوي ناقص 16 اللي هو كيخالف زيرو. اذا ا اي انفيرسيبل، ا اي انفيرسيبل يعني ا كتقبل لي لانفيرس. نمشيو لا ديتيرميناسيون ديال الكوماتريس دابا. حددنا الديتيرمينون، كنمشيو ديتيرميناسيون ديال الكوماتريس. الكوماتريس طبعا كنعملو بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس، ناقص قدام زائد، زائد قدام ناقص، هاد زائد قدام جوج ناقصات. وحنا ماشي فقط عقل واحد الحاجه بانك نتينا كتبدا بزائد، زائد ناقص زائد هذه زائد قدام ناقص، ناقص زائد ناقص هذه ناقص قدام زائد، زائد ناقص زائد ونتينا ماشي شبار بشويه بغيت. اهم حاجه عقل بان هذا زائد وصافي. اذا زائد كنعمل زائد، كنمشي لداك وكنعمل هيدا وهيدا وكنشوف شنو شاط لي. كنمشي لهاد البلاصه هذه اللي هي واحد، كنعمل هيدا ها هي، نعمل هيدا
سطر على هيدا بعينك، سطر هيدا وسطر هيدا، كتبقى لك ناقص جوج أربعة واحد جوج، ناقص جوج أربعة واحد جوج. دابا حنايا في العدد الثاني اللي هو هذا ياك، إذا نعمل هيدا مشات لك ناقص واحد ناقص جوج واحد، هادو مشاو وهادو مشاو، مشات لك ثلاثة واحد، شنو بقات لك التوتال؟ هذا مشى وهذا مشى، بقى لك هذا وهذا وهذا وهذا، جوج أربعة ناقص واحد جوج، جوج أربعة ناقص واحد جوج. هذا عاود كنعملو هيدا وكنعملو هيدا، هاد العدد كيمشي هيدا وكيمشي هيدا بنفس الطريقة، كيبقاو لك هادو جوج ناقص جوج ناقص واحد جوج، هي كيما كتشوفها. كنمشيو لهنا كنعملو هيدا وهيدا، هيدا وهيدا، بقات لك هذا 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 هذا، ها هو أنا كنمشي لهذا كنضرب هيدا كنضرب هيدا وكنضرب هيدا، كنضرب هيدا وكنضرب هيدا، كيبقاو لي هذا وهذا وهذا وهذا، ثلاثة واحد ناقص واحد جوج، ها هي طبعا البلاصة ديالو. كنمشي لهذا عاود بنفس الطريقة، ضرب هيدا وضرب هيدا، ضرب هيدا مشى هذا، ضرب هيدا مشى هذا، بقات لك ثلاثة ناقص واحد ناقص واحد واحد، ها هي. بنفس الطريقة هذا هيدا هيدا، بقاو لك هاد الأربعة هادو ساهلين كيكونوا، خصوصا اللي كيكونوا في القنوطة، ناقص واحد واحد ناقص جوج أربعة. عاود هذا هيدا وهيدا، هيدا وهيدا، بقات لك هاد جوجة وهاد جوجة، ثلاثة جوج واحد أربعة، ها هي. هذا قلت لك اللي كيكونوا في القنوطة كيكونوا ساهلين، ملي كتضرب هذا في هذا كيشيط لك هادوك ثلاثة ناقص واحد جوج ناقص جوج، صافي. دابا كيبقى لي الحساب حق بلاتي، شنو كنعمل؟ كنعمل هذا في هذا ناقص هذا في هذا، بما أنه زائد كنحتفظ به، ناقص جوج في جوج هي ناقص أربعة، ناقص أربعة ناقص أربعة ناقص ثمانية، كنحتفظ بهذه الإشارة، ناقص ثمانية كتبقى ناقص ثمانية، جوج في جوج جوج في جوج أربعة زائد أربعة، لأن أربعة في ناقص واحد، أربعة ناقص أربعة زائد أربعة كيديك ثمانية، بالناقص اللي هنا ناقص ثمانية، غنعاود هذا في هذا ناقص هذا في هذا، جوج في جوج أربعة، ناقص واحد في أربعة يعني زائد أربعة، أربعة زائد أربعة ثمانية، كنعكسها كتولي ناقص ثمانية، إذا هادي ناقص ثمانية وهادي ناقص ثمانية. نمشيو لهادي، هادي في هادي ناقص هادي في هادي، ناقص جوج في ناقص واحد، ناقص جوج في ناقص واحد هي جوج، جوج ناقص هادي في هادي جوج، عفوا جوج ناقص جوج في ناقص واحد، يعني عيطيني التوتال جوج ناقص واحد اللي هي زيرو، حنا ماشي. هذا في هذا عاود ناقص جوج ناقص واحد، ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص ثلاثة، عكسها تولي لك زائد ثلاثة. نمشيو للأخرانية عاود الأخرانية، طبعا بهاد لافاصون نمشيو اللي فيها ناقص أسيدي، ثلاثة في أربعة 12، 12 ناقص جوج، 12 ناقص جوج ها هي، 3 في 4 12، 12 ناقص جوج 10 موان 10، كنعكسها ياك موان 10، 3 في ناقص جوج ناقص 6، ناقص 6 زائد جوج، ناقص 6 زائد جوج اللي هي موان 4، كنحتفظوا بها كما هي. والكوماتريس طبعا كيجينا هيدا صافي، ها الكوماتريس. من بعد شنو كنعملو ترونسبوزي د الكوماتريس، ترونسبوزي الكوماتريس يعني كنقلبوه المرحلة الثالثة، ناقص 8 ناقص 8 زيرو كتولي عاملة هيدا، ناقص 8 ناقص 8 زيرو، 3 7 ناقص جوج، 3 7 ناقص جوج، ناقص جوج 10 ناقص 4 هي ناقص جوج 10 4، هذا كيولي السطر الأولاني، هذا الكولون الثاني وهذا الكولون الثالثة، صافي. دابا اون ابليك ا موان 1 كتساوي واحد على ديتيرمينون في ترونسبوزي الكوماتريس اللي جبرتها في الاخر، ترونسبوزي الكوماتريس ماشي الكوماتريس، تتقلبها عاد نقسمها على ديك الديتيرمينون، اي عدد من هنا كيتقسم على ناقص 16، ناقص 8 على ناقص 16 في الماكينه يعطيك واحد على جوج، اختزلوا واحد على جوج، 3 على ناقص 16 ناقص جوج على ناقص 16، اذا اختزلتي بجوج عطيك واحد على 8 صافي، ناقص 8 على ناقص 16 اختزل ب8 عطيك واحد على جوج، ناقص 7 على 16 ما كتختزلش، ناقص 10 على ناقص 16 ناقص مع ناقص، و10 على 16 كتختزل كتيني 10 كتيني 5 على 8، زيرو على 16 زيرو، ناقص جوج على ناقص 16 هي واحد على 8 ناقص مع ناقص كيتال، ناقص 4 على ناقص 16 إذا اختزلتي ب4 عطيك واحد ل4، وكنكون بهذه الطريقة شنو عملنا؟ حددنا ما يسمى بأموان زان. كنظن العملية شوية واضحة.
هي من الاول حسبنا في الاول ديتيرمينون عطاتنا موان 16. مشينا للكوماتريس بهذه الطريقه اللي شرحت قبيلتي، حسبت كل حاجه بوحديتها، عطاتني الكوماتريس هي هذه، حسبت الترونسبوزي ديالها وقسمت كل عنصر فيها على ناقص 16 واختزلته وعطاتني اموان زا. نتمنى هاد لا فيديو يكون عجبكم، فهمتوا الطريقه كيفاش كنحسبوا اموان زا. بالتوفيق، بون كونتينياسيون اي بون كوراج بور tout le monde chers étudiants et chères étudiantes. عزيز ايكونوميست.